نستكشف بقى في رحلة كده لطيفة يومين، نقدر نشوف تقدر تعمل ايه في سينا في يومين، ويك اند، خميس جمعة سبت. ما تضيعش اي يوم من ايام ولا تاخد ولا يوم اجازة. الكاميرا بتاعتك جايبها؟ على تراك يعني هي مرسومه انت ماشي ازاي؟ التراك هنا بايظ بقى. طبعا لسه واصلين طبعا حالا اهو. التفتيش طبعا والحاجات دي يعني صعبة شوية، هو الطريق أقصر من كده بس احنا في التفتيش والاستراحات. امسك نفسك. هنستكشف. تعالوا كده نتفرج. خلي بالك عشان هتقع. هقع دي فعلا. هتوقع دي. من الساعة 8 الصبح. يعني احنا لو بصينا هناك كده دلوقتي في جبال كده، دي كده اللي هناك دي فلسطين، دي قلعة صلاح الدين. كانوا بنوها أيام منطقي صلاح الدين خلاص. وهناك بقى كده بس بعيدة شوية الشبورة مش هتبان منها السعودية. احنا هنا ما بين مفترق طول ما بين 3. القلعة دي كانت عشان تحمي الناس يعني الحجاج اللي رايحين من مصر، من هنا لحد رايحين لحد السعودية عشان الحج وهكذا. اكتر حاجه تحفه ان بس الجبال اللي وفي وسط المية، في وسط كل حاجة مبنية على صخر كلها. بجد احساس. مش راجعين على الباص اهو، يعني اكتر باص منظر في ما الحياة. تطلعش الباص بقى. يعني الحاجه الوحيده اللي تطلعها الباص، حرام عليك. ايوه لا عشان خاطر نوثق كل حاجة، فاهم؟ كنوز وكنز. مستمتع. كنز وكنز مستمتع يا يسري معانا في الباص جدا. يعني بجد كانت رحلة بدون نوم ليهم. انا نمت عادي يعني عشان بنام في اي ظروف، بس كانت صعبة بصراحة ما ننكرش. ووصلنا دلوقتي نويبع. احنا لفينا على بيلفورد باي، ورحنا قلعة صلاح الدين. خلصنا مشوار يعني بقالنا قعدنا ساعة إلا ولا حاجة تقريبا. وصلنا نويبع في الريزورت هنا. المفروض بقى نفضل قاعدين على البحر شوية كده نستكشف، وبعد كده نطلع على وادي الوشواش ونكمل الرحلة بتاعتنا الأساسية. كل دي يعني مجرد ايه استكشافات في الطريق. والحاجة لسه انا بقى هتكون علينا دلوقتي. مظبوط عليكم انتوا الاثنين. انا فاكرك بتديها لي. وصلنا وادي الوشواش. بقى بنهايك دلوقتي. مشينا بعربيات كده لمدة فترة مش قليلة. لو بتتعب من التخبيط في العربية فما تجيش هنا من الآخر بكل صراحة. بس الجو حلو قوي يعني. احنا في شهر، احنا دلوقتي في آخر 11. الجو حلو، كلنا جايين بنص، الجو جميل، مش شمس جامدة. طبعا وادي الوشواش عشان تيجي بكوتشي هايكنج لطيف، او لو انت بتعرف تهايك بكروكس وجربت الموضوع قبل كده زي هتيجي بيه تمام. غير كده تخلي بالك بس وانت لابس، وميه ميه ميه ثم ميه عشان خاطر هتعطش عشان الشمس طبعا في الوادي.
طعمه حلو. لازم نوثق اللحظه. شباب اليومين دول بقوا طعم. ده شاي السموة. مش فان شاي قوي بس نجرب. هو مش عادي بس حلو. شاي فعلا. شربت 20 منه قبل كده. شاي. طب هو احنا حطينا السموة ولا لسه ما حطيناهاش هنا؟ لسه. طب ما يلا. المتابعين سألوا صح؟ انت طعمه حلو. يلا ايوه. الراجل ده خلص. هي مش دي الشجرة اللي احنا لسه معديين عليها؟ اللي احنا لسه معديين عليها دي. كبيرة. حاسسها هيجي منها يعني. سامو بقى. ماشي كده بقت بالسموة بقى. نجرب بالسموة ونشوف هيبقى الفرق عامل ازاي. يعني ماشي. عارفين الشجر اللي هو في الشارع اللي بتشوفه ده هو نفس الريحة حتى شبهه. يعني لا خلاص بقى. في فيديو هنا. فلا يعني مش خلي بالك مش لازم الحاجه تكون عشان ريحتها وحشه يبقى طعمها بس طعمها مش حلو. مش وحش زي ريحتها. غير طعمه. كان طعمه في الاول احلى. يعني يا ريته كان شاي عادي. كان طعمه يا جماعه لو جيتوا هنا ما تشربوش السموه يعني اعملوا اشربوا شاي عادي. بس انا هشربه قال لك يمكن عشان يكون الحساسيه. بيفيد الحساسيه. هو قال لك عشان الحساسيه انا هشربه يمكن يكون مش بيفيد عنده الحساسية. حساسيه اهو يا جماعه. هنجرب على اخر الرحله لو طلع بيكح يبقى كده الشاي ده بايظ. لو طلع بيكح يبقى الشاي ده شغال. ماشي بس سيبكم انتوا من الشاي. احنا شوفوا احنا بنشرب الشاي فين. في حته من الطعم ده مورنينج لاف. ابديت عن شاي السمو يا جماعه. بعد ما الراجل اداهولنا افتكرناه يعني بيعزم وكده. طلع الكوبايه ب 20 جنيه. الشاي مش جوسي كمان وطعمه وحش. مش حلو خالص. طلع فجاه لقينا بيقول لنا يلا ادفعوا واحنا اصلا معناش اي فلوس فيعني تمام يعني. كده واقفين على السلم. سرحان معانا يعني بنحاول نطلع بالكاميرا بس الموضوع صعب شوية. يسري عامل ايه؟ بنصور. ايوه عندك اعتراض؟ اوعى اهو انت ريكوردد. ده مش مناسب ولا على فكره. انا ظهري اللي احنا طالعينه هو مش جبل سانت كاترين. هو محدش بيطلع جبل سانت كاترين. هو دايما بيقولوا عليه جبل سانت كاترين بس هو في الحقيقه بيبقى جبل موسى. مش عارف ليه يعني. هو الاسباب امنيه يعني. هو بيطلعوا واحد بس يعني فيه. احنا في البيس كامب اهو. في كافيتريات بقى ومحلات لبس وهكذا. طبعا كمية ناس بقى بتبيع جوانتيات وجلوفز وكشافات. دي حاجه ما ينفعش تيجي من الجبل من غيرها يعني. واسمه ايه. وكمان اي بقى ايس كاب او حاجه. في ناس كتير حتى في اجانب تقريبا قدام. والجبل اهو باين في الفيديو. هنبدا بقى ايه. هو الطريق في الاول ممهد يعني فالطريق لذيذ لحد دلوقتي. هنستكشف بقى مع بعض. بس الجروب بتاعنا احنا بقالنا كده كيلو اهو في الهايك تقريبا والمست معانا الترافل بوديز بتوعنا. الهايك بوديز سرحان واحمد وعلا. هاي. هي مش باينه اصلا. ومعانا ورا بقى مش هتشوفوهم يعني خلاص. هم كده كده حلوين يعني. كده فن خلاص. يعني انا طبعا لو اوريكم دلوقتي الجبل هتتبسطوا جدا بالمنظر.
اكيد مش شايفين اي حاجه في صخرة قدامك. يعني يعني في صخور بقى. الطريق طبعا دلوقتي مش ممهد بقى خالص، الجو هوا لطيف، في جمال، في ناس بتطلع بجمال لو انتوا عايزين جمال، بس غاليه طبعا. وبقى طبعا اكيد محدش يشوف النجوم، بس يعني على ضمانتي هي جامده، هبقى احط صور ليها في الفيديو. احنا دلوقتي على ارتفاع 1700 متر الساعة كام عن دلوقتي؟ سطح الارض. الساعه كام دلوقتي؟ الساعه كام يا احمد؟ الساعة 2 و5 دقايق. الساعه 2 و5 دقايق. معانا علا. انت زهره اصلا؟ انت مش هاي زهره صح؟ معانا احمد زي ما احنا، وورانا يسري عايش سرحان بيشرب ميه، مش عارف شايفين ولا لا. بس بجد يا جماعه مغامرات تحفة. انا مش باين صح اهو، انا اهو عايز امشي جلسه مع الراجل بجد يا ادفنشر. عم انجز اتخرج بقى خلصنا. عندنا احمد علاج طبيعي جامعه فاروس، ولسه اول سنه، بس احنا خلاص هو هيعالجنا اول ما ننزل من على الجبل كلنا يعني ان شاء الله. هيعالجنا كلنا طبيعي. هو في استراحات في النص بصراحه، دي ميزه، في استراحات باعداد كتير في النص، لو انت تعبت فممكن تطلع تقعد فيها. احنا على ارتفاع 1900 متر فوق سطح 12 البحر. درجة سيلسيوس دلوقتي. الهواء ابتدى يسقع. يسري وسرحان تخلفوا. احنا في انتظار يعني تخلفوا عن المفروض الطريق. المفروض يحصلونا ان شاء الله. الكشاف شغال اهو. هو قصدي لا. عشان في وشك. في عينك. لا عادي، ما هو في عينك كمان، ما تقلقش، دي تفاصيل بس. احنا يا دوب تلت ساعة ونوصل للسلالم. 750 سلمة نقعد نطلعهم بقى. بس طبعا الجمال بقى ايه في كل حتة. المحتوى بتاعنا محتوى جينيريك، ويا رب تكونوا مبسوطين معانا في الرحلة دي. متنساش تعمل لايك شير سبسكرايب، واتفرج على كل الفيديوهات بقى ان شاء الله، هتبقى دي من ضمن الشانل بتاعت مصر يعني. من على ارتفاع 2285 متر بنصور من فوق جبل سانت كاترين. طلعنا صلينا الفجر وقاعدين بنتفرج بقى منتظرين الشروق. اهلا بيكم يا جماعه في الشروق. عندنا هنا الجبال والمسجد فوق الجبل سانت كاترين على القمه، وهنا كنيسه اهم حاجه، وفي ناس حاطه فرش خيامها، واحنا بنتجمد في الساعه. ده احنا قاعدين، احنا حاليا واقفين على صخره يعني. ايه ليه؟ حسام استنى، حسام تحتي، محمود سرحان واحمد. يا جماعه احنا بنتجمد بس يعني بصوا بجد الجو تحفه، اي نعم تلج ولكن فيو. واخيرا خلصنا رحله الهايك بتاعتنا، نزلنا دير سانت كاترين. يعني الدير كان كويس لطيف ومعلم اثري حلو، وكان في عين موسى اللي المفروض يعني في يقال ان سيدنا موسى هو ده البير اللي قابل عنده بنات سيدنا شعيب وسقى لهم الغنم قبل ما يروح يقابل سيدنا شعيب ويتجوز واحده من بناته. فيعني يقال ان هو ده البير، والدير لطيف بس يعني ما لقيناش في حاجات كتير قوي، بس